هذا الفيديو هذا غادي نشرح فيه من احسن واش chauffe-eau ديال الغاز ولا ديال الضوء. chauffe-eau ديال الضوء بالنسبة لي انا راه مزيان، غير هو من العام لعام خاصك دير ليه l'entretien. هو فيما كتفك 50 لتر راه كيكفى ثلاثة الاشخاص، 30 لتر شخص واحد الا ما كانش كيضيع الماء بزاف راه يكفي شخصين في الدار. بالنسبة ل 80 لتر راه كيضرب خمسة الناس الا بغى يدوش واحد من ورا واحد. هذا فيما تحل كتصيب السخون كاين، خاص غير يكون la terre وتكون disjoncteur différentiel، ما تخافش من ال chauffe-eau ديال الضوء. بالنسبة للغاز خاصو يخدم على برا، interdit ديري معاك في الدار لانه كاين شي تسرب ديال الغاز كيقتل، وتاخذ شي ماركة اللي مزيانه. تما اكثرية اللي كتصيب مسبب بحال مكا الله يسر شي واحد كيموت، اكثرية كنسمعوا ديال الغاز. اما الضوء راه فيه disjoncteur، خاصها تكون disjoncteur و la terre ما تخافش منه. ومرحبا بالجميع، واللي بغى يدير اي nettoyage مرحبا، راه حنا كاينين في المحمدية وفي كازا والنواحي. ما تنساش معك شي متابعه الفيديو partage باش تعمل فائدة، راه كاين اللي ما عارفش هاد المعلومات هادي، الا نشرتيهم راه مزيانين، اي واحد يقدر ياخذ منهم افاده.